اش كا jeune homme؟ شوية ما تشوكي ثقاذا ولا تزي غير تزايا. ما مقلت كاع. موقل مو واش كون سارويا دور دور. صافي الداير. ويا واش كون سارويا غالي. هيا شنو كتبت شنو كتبت هكا هكا هذه اللي distributeur ذي مورثنا يوني distributeur يعني ما شحال كيكون هكا كمش شحال كيكون؟ مليون و15 يوم. 15 يوم فارق تفقاد واقي شوية غا قبايل. انت ما كتبت c'est pas grave. صح دار مربي سياحية يا مسيو. ها معليش لا ربي. وانا قد جبد غير ديري ما ما يعني وانا قد جبد غير ديري. صح غير تيقيت تمورثنا غا حبيبي. pas grave معليش.